جرت بين الشاعرين الشاعر مطلق الثبيتي وزميلها الشاعر مستور العصيمي. يا ليلى يا ليلى الفرح والسرور في حفلة يا كثر شعارها مستور دايم فوق وقته صبور لو كان فوق تشتعل نارها الله خدمنا في جميع الأمور واللي يبيها الرجل يختار ما فوق بايل يا في بيت قصور نعرف يمين الدار ويسارها اللي تعرض كل مدفع ثور يصبر لدزتها ومسمار خلك بهذا القصر 10 شهور حتى يعرف الدرب مقطارها يا شاعر ودك تحضر القبور خل الجنازة احسب حسابك لا تلف وتدور قدر كبار القوم وصغارها طلبنا فالفصل عمي نور الله يرد الناس اشري مع ساعة الصدور اللي عساها تطول عمارها دنياك يا مطلق تراها دبور ما بين مكسبها ما يستوي لك غير دهن السيور انت كما الحية على غارها العلم كله معي على الظهور اللي تدل الناس بشوارها أنا ليا واجهت صفق البحور أصير كابتنها